السلام عليكم، شلونكم يا ولد؟ وياكم فيكسد بمقطع جديد. اليوم يا ولد وانا اقلب، او محتاج انا اقلب اصلا، بدون ما تقلب هي تطلع لك. خبصوني خبص بلابوبو. اللي ما يعرفها، هاي اللعبة التافهة اللي صغيرونة واللي هي اصلا ميدالية اعتقد، مو لعبة. المهم، فاليوم راح اشوف شنو الاراء الناس الجميلة عنها، هل تخبلوا؟ هل المهم قبل البداية لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وبس خليكم ويا المقطع. يلا. هاي. يلا حرك حرك، روح شحط، اسرع، روح روح، رص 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 رص. يلا ارجع شوية شوية، بعد شوية، ارجع بعد شوية. اي خلاص تمام. طبعا مقطع جدا طويل مال احمد البشير، واني شفته كامل لما لزم اللعبة ما طلع، ما خلى بيها روح، فلشت. لا لا والله والله صراحة ما قصر ما قصر. يعني هو الزبدة انه كل اللي سواه لزمها دقها كتل بالنعال بالسيارة وبالدنيا ولعب بيها طوبة وطيارة. إيه المهم صراحة يعني هيجي طلع حركته بيها، جيد جيد. خلينا نشوف. حاولوا تحترمون الاشخاص اللي يحبون الاشياء. يعني هيجي جد انجعص قلبي من شفت اللابوب وهيجي دا يجعصوه، دا يحرقوه، كانه قلبي اللي احترق. احا، شلون شوي شوي قامت تبكي. هاي من كل عقله تبكي، وشاف شلون تحكي بحرقه، انه ترى لعبه معود. احا، هاي عود كل عقلها كل عقلها تبكي. وحاولوا تحترمون اللي يحبون هالاشياء. يا اخي استحتر، ترى روح اشتري لك وحده، هو بسكت اللعبة. يا ولد ديروا بالكم تقتلون ابنها او تضربون احد منها، يعني قرايبه. يعني اذا على لعبه قامت تبكي على هاي، يمكن الله يستر. الله عجيبين هالبشر يا الله. خوفونا منها. نشوف غير شيء. Labu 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 bu labu bu labu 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 bu. يا الله يا الله ال cringe يلعن. يا اخي يا ولد هاي ذكروني مرت الاخ، لما اشوف مقاطع لها ما افتح ما افوتن. يا الله ايش cringe يا اخي، تسوي نفسها انه انا cute. يا الله ابد مو cute. وبس على هالقدر من ال cringe يا ولد راح انهي المقطع، والله ما اقدر ما اتحمل. بس ويا ولد كان وياكم فيكسد حتى ما اعرف انهي. وبس يا ولد كان وياكم فيكسد، ولا تنسوا خلونا اراكم بالتعليقات، وبس الله حيهم.